معاشر الفضلاء، إن الله عز وجل قد بعث محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين، فأنزل عليه الكتاب المبين وآتاه السنة مثل الكتاب، ليكون الكتاب والسنة سراجا يضيء للأمة الطريق إلى يوم القيامة. وجعل الله عز وجل هذه الأمة خير الأمم، ومن خيريتها أنها أمة الوسط، فهذه الأمة خير أمة أخرجت للناس، وهذه الأمة جعلها الله وسطا، وكذلك جعلناكم أمة وسطا. فكانت الوسطية كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ففيها الحق كله والخير كله والبر كله والاعتدال كله. تعلم الصحابة رضوان الله عليهم ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فامتلأت قلوبهم بذلك وعملوا به، وظهر الخير في الأرض، ودخل الناس في دين الله أفواجا، واجتمع الناس على الخير، واستقاموا على طريق الله سبحانه وتعالى.